مثلا الناس غيكرهوك، المغاربة غيكرهوك وتدي لاله عروسه. قلت لهم بالسادس عليا نخسر، غير يبغوني المغاربة نخسر. شنو كيبان لك اخويا عماد؟ خلاصه الامر. انا مختصره حيت هو من قبيلة هو يعاودها. هذا بصح قولي لنا. بصح لا، سمعنا كاحمد. دابا. نشوفوا القياس، نشوفوا الكلمة. العنصر النسوي. اييه، انا اللي غادي نهضر على عماد، واحد الدري ظريف بزاف، وشتي une fois كتجلس معاه كتعرف بلا انك بحالك تلاقيتي شحال هادي ولا déjà كتعرفو، وبلا يعني كاينه الكاميرا ولا ما كايناش الكاميرا، يجي يجلس حداك، يتحاور معاك، يسولك. الا شافك غير ماشي هي هذيك يقدر يجي يقول لك مالك، شنو واقع. دريري ظريف مخلق، ديك الدراري ونعمه التربيه. و princesse حتى هي، انا كنقول زعما للناس اللي كانوا واخدين عليها صوره خايبة في قبل من لاله العروسه، راه كيقول لك ما تحكمش على الكتاب من الغلاف ديالو، عاشر وشوف وتلاقى وعرف الناس شنو الانسان كي داير في قلبه وفي عقله، عاد الانسان يحكم عليه. حتى هي بنيتها ظريفه، ربما يكونوا اغلاط، ربما كاينين اغلاط، حنا كنا ماشي ملائكه، ولكن يعني ماشي شي حاجة اللي grave بزاف. يعني كنظن انا الناس ما ياخذوش داك الشيء بحساسيه. صافي، هادشي اللي انا هذا هو التعليق ديالي على انا اللي غنصح الناس، طنجة. ننصح الناس انا كنت ديما كنعطي المثال بالافلام، ما تعطيش حكم مسبق في النص ديال الفيلم، خلي الفيلم يسالي، ديك الساعة حكم باللي بغيتي، ديك الساعة قول هذا زوين هذا قبيح، خلي الفيلم يسالي بعدا. اللي ضراتني في قلبي بزاف واللي ما عجبتنيش، واخا مثلا داك الطرف دار شي حاجة خايبه، يبعدوا من الامهات. امهات على راسنا وعينينا، محشومه انك تطولي مثلا بواحد الام وتجي ديرها في واحد الصورة سيئه، ولا كيف ما كانت هاد الام، كيف ما كانت، تبقى تكون شنو ما دارت. من حقك. حتى من واحد حقك. فينا، حتى واحد فينا ما يبغي الام ديالو تبان في داك الصوره، واخا تكون هاد الام شنو ما دارت. يقول لك امك ثم امك ثم ابيك، راه ربي وصل عليك ثلاث المرات باش تجي انت ديرها في واحد الصورة سيئه، راه ربي ما يسمحلكش. حشومه كاع ديك السيدة منين غتخرج وغتشوف ان les vidéos كيديروا عليها بهذيك الطريقة تقدر وكذا، مسكينه كاع راه تمرض. مسكينه تقدر تمرض. تخيل دابا مثلا ديك السيدة مثلا انت كطرولي عليها وكتضحك بها الناس باش انت زعما كتبان كتضحك وكتبان زعما باش انت زعما تبان بواحد الصورة زوينه، وهي مسكينه شنو الاحساس ديالها دابا؟ انت في نظرك شنو الاحساس ديال واحد السيدة غتخرج وغتشوف les vidéos عليها بداك الطريقة والناس كيعايروها، وهي يعني شنو الوالد دارت؟ دافعت على ولدها مثلا، دافعت على ولدها. يعني ما دابا كاينش الطريقه، ما كاينش. يعني شوف، لا. المهم شوف. دافعت على ولدها. شوف، يعني احمد اخوي العزيز تتقول ان الوالدين خط احمر. خط احمر. واخا يغلطوا. واخا يغلطوا. انا واخا يغلطوا. تعايرني انا، عاير المانيا، عاير سيرودان، عاير لا. ساونات، عاير اي جاوبني. مدينه. جاوبني احمد، واخا يغلطوا. واخا واخا يغلط. يغلطوا. واخا يغلط، واخا ديك السيدة غلطت مثلا. كتبقى مرا كبيره. كتبقى مرا كبيره، خاصنا نحترموها. خصنا نحترموها. هو عنده الصح في هاد النقطة توفيق، لأن علاش؟ الأم واش دابا كتبقى دابا مثلا غادي في الزنقة وقال لك شي راجل كبير شي حاجه، غتجاوبو؟ حيت والله واحد ولا الفيديو نديرو حنا كاع مد يدو عليك، غتولي تردها له، غتضربو. شوف، شو ما كاع. نقدر نضحك على شي ما يمكنش. نقدر مثلا نضحك على شي لقطة مثلا دار واحد ال couple، مثلا انا قلت شي كلمة والناس يعلقوا عليها، مثلا جات معايا انا اصلا انا جاي مشارك، ولكن الامهات راه جايين بحال الضياف، فهمتي؟ حنا ما تما كانوا عندنا باش تعرف حنا تما ما عندهمش كانوا عندنا خبرة. مقدسين، ما عندهمش حق يديروا حتى شي حاجه. الام كانت مقدسة تما، فهمتي؟ يعني ما تطيب. موصينكم، وتبارك الله على البرنامج هو موصيكم على الوالدين. كوصينا. بزاف. والبرنامج ككل موصينا على الوالدين. يعني وما جاوب. وراء الكاميرا طيب بزاف. وراء الكاميرا وفي الكاميرا تي ديما تيوصيوكم. حنا تنشوفوا هادشي كمشاهدين، كنشوفوا انكم ديما كيوصيوكم على الوالدين، حيت الوالدين كيكونوا في قلبهم هشيش وما يصبروش على المشاكل وما يصبروش على بزاف ديال الحوايج. donc باش هادشي تعرفوا يعني اي تصرف جا مشي ام الا وراه فهمتي كتجي النفس على ولدها، ولا اصلا هما علاش جايين تما؟ جايين باش يعاونوا ولادهم. مش عن ولادهم. تقدر تغلط في حالة غضب، تقول شي كلمة ماشي هي هذيك، فهمتي؟ تقدر تغلط، راه اي واحد يقدر يغلط. حنا براسنا و normal. غلطنا مثلا، قلنا شي كلمات ماشي هما هذوك مثلا، ولكن و normal. عادي، كلشي كيغلط. Normal ان الام، انت كيبان لك الام normal كتجي من ولدها، ما عادي، هذه حاجه كتقول فطريه، شي حاجه عاديه، شي حاجة عادية انها تجي. تحترم. شوف، واخا يكون الغلط في ولدها غتجي مع ولدها. ورا الوالدين هذوك، ورا الام هذيك، راه ام هذيك، وراه حشومه حشومه. دابا السوشيال ميديا. يعني خذها من والديك، خذها من والديك. مثلا ديك الصار انت لا غلطتي. كيكون بين les couples، اما الوالدين بعاد. تضحك عليا مثلا شحال من طرق خرجوا عليا مثلا، انا مثلا شحال من حاجة خرجوا عليا. عادي. مثلا في واحد اللقطة قلت لنسرين في ذاك اش كيقولوا الدوبليكس. قلت لها راه قلت لهم راه ملي كندابزو كنجيب لها الذهب، ملي كندبز شي دباز grave كنجيب لها الذهب. جات هي مني كيعيطوا له حميده الذهايبي. مي قالت لهم راه كيطلب مني السماحه، ردوني حميده الذهايبي، واش هذا وجه الذهب؟ وانا كنقرا وكنضحك، كنضحك على راسي، فهمتي؟ عادي، ويقول اللي بغا يقول. دابا هما سمعوا الذهب، صحابهم راه كان دابا شوف، الذهب دابا والنعاس شوف بالذهب. احمد. قال لك شوف وجه الذهب كي داير. احمد، باش كان عندك الذهب شري لها الدار. احمد، ما تكذبش علينا، ما تكذبش علينا، قلنا الصراحه، فاش تلاقيتو دابا من بعد ما سال ال prime بدا، اشنو قلتي ليها فاش تلاقيتي؟ انا نجاوبك. جاوبي. قال لي والله باقي جبت لك شي cadeau. انت cadeau ما قلتيش. والله قسما قلت بالله. لها غير cadeau بعدا، غير cadeau، نسيت الذهب، قولي غير cadeau. شفت ما قالها لي، غير دخلت في الدوبليكس مازال ما سالا ال prime، قالها لي، قال لي والله باقي جبت لك شي حاجه. ودابا نسرين، بيناتنا دابا قدام 3000 واحد كيتفرج، واش كان كيجيب لك الذهب؟ شوف الحقيقه، ياك الصراحه، قسما بالله ملي كتكون شي مدابزه اللي grave بزاف، ديما اللي السماحة فيها ما صالحاش، خاصك تراضي بشي حاجه، فهمتي؟ اللي حنا البنات كنبغيوها. شي حاجه. كلشي، ما كاينش دابا شي بنت اللي ما كتحمقش على الذهب، كيجيب لي cadeau ديال الذهب، ولكن باش تعرفوا انا ماشي ديك الذهب، تسمع الذهب راه بشي 1500 درهم. فهمتك، شي حاجة على قد الحال. على قد البساطه. فهمتي؟ داكشي غير بسيط ولكن ديال الذهب. ولكن ماشي صافي ديما كندابزو. لا. كندابزو، دابا ندابز، دابا دابزنا شي جوج. دابا هاد اللعيبة هادي رانا شفنا نلقاوها مرة واحده. لا لا لا. لا، جوج مرات، جوج مرات، ثلاثه. لا. وهما توفيق يلا مجوجين، يعني ماشي. لا، شوفي، كان جاب لي cadeau قبل حتى ما نتزوجوا، باش تعرفوا بلي انا وياه راه 9 سنين ديال وحنا معارفين قبل الزواج. تبارك الله خويا احمد. صغير مازال براش بروش. سنين. ما شاء الله. انتوما تزوجتوا قبل الزواج، تزوجتوا قبل ما تزوجوا. والله. لا، حنا تبارك الله. النسرين ديال احمد، احمد ديال النسرين. ما شاء الله. معروف شحال هذا. فهمتي؟ واش نتوما كنتو قراب ولا كان؟ كنت مازال ما جامعش راسي، فهمتي؟ كيقولوا مازال. سولتكم واحد السؤال، سولتكم السؤال. قلت لك واش نتوما كنتو قراب، يعني قرابين من العائلة ولا جيران ولا ولاد الحومه؟ لا، جمعتنا القرايه. هي ساكنة قراب. ولكن تقريبا نقولي في نفس الحومات، ما بعاديش. على بيني وبينها واحد 10 دقائق ديال الطريق. يعني شحال كان عندكم في العمر فاش تلاقيتوا؟ هي كانت عندها انا كانت عندي شي 14 عام ونص، هو عنده تقريبا شي 16 عام. تبارك الله. انا تنحييكم. يخليكم لبعضياتكم. واحد المخاصمه طويله، شي عامين حنا. شي عامين هكا. ايوا باش نقول لك اخويا احمد، انا راه مع العام الاول فيه كل شيء. هي صافي، هي جمعت وانا جمعت، صافي. تبارك الله. كلشي كيحلف. ولكن فاش كيكونوا والله اخويا احمد، شوف، ما كان جامع على راسو لا حتى شي حاجه. والله ما من نهرب. واحمد ما كان جامع على راسو لا حتى شي حاجه، مع العام الاول مع كل شيء فيه. انا ما كنت جامع راسي ديك الجميع زعما صافي جامع. يعني احمد، شوف. احمد. يلا كنتوقع. احمد، واحد السؤال. لقيتي في داركم. كي جاك الزواج، وشنو تنصح الشباب اللي باغيين يتزوجوا، يعني بصراحه؟ الزواج والله الا زوين. كيقول لك من استطاع، الرسول كيقول صلى الله عليه وسلم، كيقول لك من استطاع منكم الباءة فليتزوج. الباءة ماشي زعما خصك تكون الطوموبيل والدار والفيلا والقصر، لا، هادي كان امكانك تعيش ديك بنت الناس وتسكنها وتسترها، ديها. هذا ماشي ضروري زعما تكون عندك الديور وتكون عندك قصوره وتجيب لها الذهب وتجيب لها. يعني كتقول احمد، الا كانت عندك غير دار فين غادي تجمع انت وياها، راه ما كاين. تقدر ما تكونش عندك الدار كاع وتزوج، يقدر ربي يسهل من بعد دير الديور كاع، ماشي غير دار. وغير باش تعرفوا، شتي الحلال راه فيه رزق، قسما بالله. شتي ربي ملي كيشوفك غادي في طريق الحلال، غادي في ناوي الحلال مع واحد السيد، ربي كيبقى يرزقك، فهمتي؟ اش كيقول لك؟ الولاد كيجيو برزقهم مثلا. انا ما نكذبش عليكم، هادشي اللي قال احمد انا عشتو، غير باش انا كيتسحاب لكم تيكذب ولا شي حاجه. اقسم بالله انا قبل ما نتزوج راه ما كانش عندي الدراري بيكالا، الدراري قسما بالله راه كنت كاري عند جداتي يوسف، جداتي يوسف هذا اللي طالع معنا، كنت كاري عند جداتو بتقريبا 1200 درهم. صراحة انت زريقاي هو المثل ديال بديت من ال zéro، نقول لكم صراحه. لكم الاخر. وبوحدو، يعني واحد. عادي، شوف، عادي، شوف دابا ما تشوفش مورك، تشوف دابا في الحاضر. هادشي القديم لا، ماشي وكاك، انا غير قلت لك على الهضرة اللي قلتي، يعني كاين اللي دابا كاين. كاين اللي دابا جالس شاد التليفون ديالو باش يسمع هضرتك تيقول لا، ماشي هذا تيخربق، هذا لا لا، ما كايناش هاد الهضره. انا عطيتهم مثال عليا. قال لك لا، قال لك ما تبغي تتزوج حتى توصل لداك 35 عام. لا لا، هذه فكرة هو غلط. السؤال اللي بغيت. لا. حيت لا، كاينين ما بزاف تيقول لك تفوت 30 عام عاد خاصك. الزواج ما عندوش سن محدد. الله يرحم لك. مثلا انا الوالد ديالي مثلا ما تزوجش، على راه تزوج وكان عنده 18 عام ولا 16 عام مثلا. ابسط مثال اخويا. الوالدة أبسط. ديالها مثلا، الوالد، شحال من واحد الوالدين ديالو راه تزوجوا في سن صغير. بصح لا، ماشي هكاك. ابسط مثال اخويا احمد، نقول لك واحد ابسط مثال هو عماد. عماد تبارك الله دري صغيور، اقسم بالله الا عاقل على راه مثال. داك الدري عاقل على شي وحدين، ما غاديش فهمتي. داك الدري تيبان ليا فضلته تبارك الله على شي candidat تبارك الله عليهم، انه داك الدري كبير في عقله، محترم، tranquille، هادشي. والله ما تشوفش منه العيب. هادشي اللي كاين يعني هادشي. نقدر نقول لك يعني حاجه، ظريف اكثر مني انا في ذاك البرنامج. لا. هو اكثر مني، ظريف ظريف ظريف. احمد. سمعت. هو مثل الدراري اللي مزوجين، الدراري اللي صغار، مثلهم احسن تمثيل. شوف، نقول لك واحد القضيه، انايا والله الا ما بكيت على حتى شي حاجه، حتى حاجة ما بكيتني في البرنامج، حتى شفتو هو كيبكي عاد بكيت انا. الطريقة اللي كيهضر معايا بها بكاتني، حق الله العظيم. كنتو صحاب ديال بصح؟ كان صاحبي، كان بحال، فهمتي، صاحبي بحال خويا راه كنا الصغير. فاش هكا. كنساليو مثلا التصوير كنا كنتجمعوا يا عندنا في ال chambre اللي يا عندهم، فهمتي، وكنجمعوا وكندويو حنا وياهم، والدخله صراحة ديال الله. كنا كنجلسوا كنا ثلاثة بينا، كنجلسوا كنتعاودوا ونضحكوا. نلعبوا كارطه. قولها وضحك كنديروا بزاف عليها. ديال الحوايج، يعني كنا كنحيدوا ديك، كنهرسوا ديك الروتين ديال النهار كله ديال التصوير. اللي كانوا صحابنا هما اللي كانوا بحال اللي منين دخلنا جرونا لعندهم. واحد الفيديو ديال نسرين والبرنسيسة كان في السوشيال ميديا، يعني طلع في السوشيال راه ميديا. هي الوحيدة اللي كتجلس، راه نسرين هي الوحيدة اللي كتجلس مع برنسيسه. Oui. ما نكذبش عليك اختي مونيا، شنو نقول لك، حتى واحد الفيديو واحد اخر كانوا فاش عطاوها هي الطياب على حساب الحنة وعلى حساب الضفار وداك الشيء، كانوا قالوا باش نعطيو les jetons ديالنا وباش نحيدوها. انا ما جيتش تما باش نحيد حتى شي واحد من المهام ديالو ولا باش نضرب شي واحد بالساروت في ال prime. ما جيبش نضاربوا، حنا بغينا نبينوا. حنا ما جايين نضربوا مع حتى شي واحد. انا قلت لهم شوفوا، ماشي اللي بغى يدير كلشي شي شوف. حاجه. نسرين، ما كاينلاش تبرري، الناس تبارك الله راه شافوا كلشي والله. خليها تكمل. قلت لهم انايا زعما حنا ما جيناش هنا باش نضاربوا ولا داك الشيء، اللي بغى يبدل شي واحد يتكلف، حنا حسبونا ما معاهمش. صافي، من تما وبقينا هكاك، بقات هكاك من داك من هذا الحوار هذا بقات هكاك، صافي، ما بقاوش دخلونا في شي موضوع. ما نقدرش نحرج شي واحد انايا، لا. بقى فيكم الحل شوية لا؟ لا، بزاف بزاف. فاش؟ من الناحية ديال على برنسيس. ما بغيتش ما voilà على برنسيس. لا بزاف، لا. ما حشومه. جيناش. داك الشيء. يلا. علاش؟ جينا، يلا. شوف. جينا، شفنا نتحدى. الحقرة. انا شوف، انا نتحدى. وحتى عليكم ما بقاش فيكم نشوف الحل عليك عليكم. درناه بكل روح رياضيه. انا ما عنديش مشكل والله القسم، ولكن نتحدى شي واحد هنا في المغرب ما كلاش من يد مو هي فيها الحنه، surtout صغير ولا كبير. يقدر يكون نقول لك كبر كيعيف، ولكن هو صغير غيكون كلاكله. اصلا كل حاجه ومو دايرة شوف، الحنة في اصلا يديها. كل حاجة عندها الحل. والحنه راه ماشي عفن وماشي مرض. والله الا نشوف مسكينه دازت شي يومين، دازت قيله داك النهار. نقدر نقول لك داك النهار. الضفار، اي الضفار طوال وكتدخل فيهم الماكلة وفهمتي وبزاف ديال داك الحوايج، النهار ولكن وقيله داك الحنة النهار لا. داك الحنة النهار ما وقيله يعرفش غسلت عليها. يديها بجافيل، حيدت داك الحنة كامله، حيدتها بجافيل وقطعت الضفران. هي داك النهار وقيله، داك النهار ولا قلت لها، المهم داك النهار كانت مازال كطيب وحيدت الضفران، ودارت حزمه شعرها وحيدت الحنه، هادشي كامل تحيد في تقريبا في شوف ساعه. انايا ملي شفت داك الديكور كنت انا صراحة الله كنت دايرة الضفار في يدي، انا كان عندي غير ال dressage وحيدتهم. علاش؟ حيت انا اللي كنت كنحط لهم الماكله. ما بغيتيش شي ما واحد بغيت ما ما لهمش على ما بغيتيش بغيتش تسمعي على راسك الهضره، ما بغيتيش تسمعي على راسك الهضره. حيدتهم بلا ما يقولها لي حتى شي واحد وما علق عليا حتى شي واحد. مشيت صافي دخلت البيت حيدتهم، وقسما بالله ما دايش معايا زعما حتى matériel باش نحيدو داكشي. بديت عرفتي كنحفر، حفرت ضفاري كاملين وحيدتهم باش ما نسمعش الهضرة ديال حتى شي واحد، حيت ما غنتقبلهاش. وانا واخا يعني كان عندي غير ال dressage، ماشي شي حاجة اللي صعيبه، كنت كنحط لهم غير في الطباصل وكنعطي يعني اللي مكلفين بال service كانوا كيحطوا في الطبله، ولكن ما بغاش اللي يهضر عليا ولا يعلق عليا. احمد، نسرين، نسولكم واش كتفكروا انكم ديروا شي محتوى زوين ولا؟ والله حتى هذه هي اللي كنت كنتسنى نسرين غنسولها، واش غتكملوا في السوشيال ميديا ولا؟ لا، ولا كتبان لكم اشنو حنا غير غديروا؟ ولفنا، شوف، حنا غير ولفنا ديك الاجواء الكاميرا وصافي، فهمتي؟ مازال ما سخيناش بهم صافي. شوفي اختي مونيا، نقد نقول لك نقدو نكملوا في هاد الشيء. يعني ديروا شي قناة ديالتكم في يوتيوب؟ غير انا زعما مازال ما عرفتش المحتوى اللي نقدر ندير، فهمتي؟ انا اصلا ماشي دابا على قضية المحتوى، دابا المحتوى مثلا لا، المحتوى كيلعب دور. مثلا السوشيال ميديا خصو الوقت، فهمتي؟ حتى هو راه ولا خدمة دابا. انا دابا واحد الانسان عندي خاص يكون عندك الخاطر بعدا وتكون ما كتسوقش. Déjà عندي خدمتي وكذا، يعني donc نقدر نكمل، ولكن صعيب، فهمتي، نفرق. تستمر زعما. انك تستمر هنا وتستمر هنا. اللي قدرتوا انكم انا راه غير ضحكت، انت كاين شي حوايج قلتهم راني غير ضاحك في اطار الضحك، فهمتي؟ لا لا، شوف احمد اخويا، باينة فيك واحد الانسان اللي نيه وبغيتي غير داوي. غير غير كندوي، غير كنضحك، ماشي زعما. والله ما كره دابا شي انا دوك les couples كاملين، واخا يوقع اللي وقع، واخا كان يوقع اكثر من داك الشيء، والله ما نكره شي واحد، فهمتي؟ والله كون كنتفقوا عليه مثلا كاملين يقول لك خرجوا هذا ونخرج، والله ما نكرهه، فهمتي؟ كيقول لك عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير. هو خير لكم، عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم. صافي، انسان، فهمتي، خليها في يد الله. لا، واحد شفت في واحد الفيديو كيقول لك، قال له ولدي، قال له ديرها في يد الله، درتيها في يدك تحرقك. ديما خليها في يد الله، ديما خليها في يد الله وسير غير، فهمتي، غير ناشط والنية. تستاهلوا كل الخير وتستاهلوا ما اكثر. بالنسبة لكم احمد ونسرين، واش نتوما دابا شحال نتوما مزوجين يعني؟ شهر 8 اخويا، شهر 8. دابا شي 8 شهور هكا. شهر 8. يعني نتوما غير جداد جداد في، يعني ماشي عامين. ماشي. حيت هو تبارك الله، الله يواتيكم الصبر. دابا خويا. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذه الزوجة ديالي يا نسرين. اهلا. نسرين اختي، ça va؟ بخير، لاباس؟ كنا باغيين نشاركوا ولكن الحمد لله، الله يحفظك. كنا يلا باغيين بغيت نشاركوا. نقول لها، عرفتي ملي قالت 8 شهور هو قال عامين، قلت وحنا dommage، حنا راه 3 سنين غاديين في العام الرابع. 3 سنين ديال الزواج اخي احمد. ما جاتكمش الفكرة ديال انكم تشاركوا؟ ما ما صراحة كانش. ما عمرها ما جات الفكره، حيت كنا كنقولوا حنا في السوشيال ميديا ما غاديش يقبلونا. ما غاديش يقبلونا. صراحه. بالعكس بالعكس. بالعكس، بل كنتي profil زوين وكذا، اصلا نتوما هكذا فهمت، عندكم الطلاقه قدام الكاميرا وكذا، راه عادي. ما كانت عندنا صراحة كان فكره. الصراحة تنقولوا ان اصحاب موقع، حتى شفنا برنسيسه وعماد، عاد قلنا شفنا بلي هو ما كيدورش على زعما ال domaine فاش خدام ولا مثلا انت هو profil ديالك وكيفاش كتهضر. profil شخص شتي تا نهار ال casting، عرفتي كي كيدوز عادي، كيدير لك المايكرو، كيسولك واحد الاسئلة اللي بساطين، كيفاش تعرفتوا، شنو كيعجبك مثلا شنو كيعجبني انا في احمد، شنو كيعجبو هو فيا. ومثلا كيسولوا خالتي واش تقدر زعما يعني تخلي دارها مثلا شهر وسيمانه. اسئلة عاديه. مده ديال التصوير، واش تقدري زعما تكملي معنا؟ يعني كيكونوا ديك الاسئلة زوينين، ماشي شي حاجه. كاينين شي حوايج شي طراو في البرنامج، يعني كيفاش نشرح لكم، ماشي ما بحال البودكاست اللي طراو ما بين برنسيسا. داكشي ديال البرنامج حنا ما لا، ماشي دابا نتوما اللي ملي كتخرجوا عاد كتشوفوا شنو شي حوايج اللي فلتوا عليكم. البودكاست ما شوفوا كلشي، حيت كيكونوا اصلا تليفون ما عندكمش. حتى les jeux hors plateau ما كنعرفوش الاخر شنو دار، حنا شنو درنا، فهمتي؟ ما تعرفش الاخر شنو. هذا هو السؤال اللي كنت باغي نسولك. فهمتي، ممنوع حتى مثلا ممنوع تعرف، اصلا ممنوع عليك تعرف، حتى كتدخل البرنامج وتعرف. يعني حتى البرنامج عاد كتعرفوا النقاط ديال دار العرسان ما كتعرف لها حتى شي حاجه. دار العرسان ملي كتكون كتصور دار العرسان. حيت حنا راه ما تيفلت علينا. في دار العرسان حنا راه ما عمرنا تفرجنا في دار العرسان. حيت حنا ممنوع علينا اصلا نشوفوا اليوميات. حيت حنا اليوميات كي كنشوفوهم كاملين، شي حوايج اللي تيهضروا فيهم كذا، حنا اي حاجة ما تتفلتش علينا، حنا كجمهور ما كتفلتش علينا حتى شي حاجه. انا ما عارفينش هادشي، دابا كتكون تما كتكون مرفوع. Donc باش تعرفوا شي réaction، شي حاجه، شي راه هما ما تيكونوش عارفين حتى شي حاجه، راه ما تيتفرجوش، ما عندهمش التليفون. ترى بعض المرات كنساو الكاميرا راه كتصور. هذاك الشيء. فهمت، السؤال الكاميرا راه معاك صافي، كتندمج مع المجموعه، صافي. يعني ماشي ما يعني ما كاينه ديك اللعيبة ديال الاكسيون كذا، داكشي. لا. على طول الكاميرا خدامه، يعني انت حتى كتنسى، كتسهى. الطلاقه ديال هضر كيف ما بغيتي. كيقول لك خذ راحتك، يقول لك خذ راحتك، قول لي. الانسان ما كيتصنع ما والو، طبيعته هي ما كاين لا تمثيل لا والو، كيف كتشوفوهم وهذوك هما. ولا دي زمان هذيك زعما ديك كنحييهم عليها، عرفتي، اقسم بالله ما عمرهم قالوا لنا، انا بعدا شخصيا ما عمرهم جاو عندي قالوا لي قول هذه ولا دير هذه ولا جي دابز مع فلان ولا اسكت مثلا. ما عمرش واحد قال لي اسكت. انا كنت كنبغي نسكت، ماشي مزيان كاين شي واحد كان كيسكتني ولا انا كنت كنختار نسكت. انت كيف الاخر خسر يهضر، انا خسرت نسكت عادي. انت والشخصية ديالك، بغيتي تسكت سكت، بغيتي يهضر هضر. يعني كما شفتوا اخوتي احمد نسرين. راه بدون لغة خشب، راه جاوبوني. انا بغيت نسولهم واحد السؤال. قبيلة كنتي سولتيهم ديال فاش مشاو دفعوا العروسة، زعما انك كيفاش دفعتوا يعني؟ لا، ما يقدروش امونيا، ما يقدروش، ما يقدرش. لا، هادشي عادي، لا، هذا لا، راه جاوب عليه، جاوب السؤال. ما عرفتش. لا، دابا انا خفتك اخويا احمد غير. لا، شي اصلا كيدوز عادي. لا، راه جاوب هو على هاد السؤال. كيدوز الاعلام في التلفازه ديال ان العروسة ديال ال casting ديال العروسة راه بدا. دابا انك نتوما شفتوا الاعلان في التلفازه، ياك؟ صراحة الله، ماشي، شوفي، ماشي انا اللي كنت باغا نشارك ولا حتى زعما حنا ما كناش كاع زعما عندنا الفكرة ما ديالها. شفناش الاعلان، فهمتي، ما لا، انا داكشي اللي قلت لك دابا، واحد الناس كانوا قالوا لي لا راه كيدوزوا الاعلان في التلفازه، قلت لهم انا زعما عمرني ما شفتو. لا، كيدوز. كيدوز حتى في les pages ديال ال social media، انستغرام، يوتيوب. يمكن يكون في la page ديال الاولى. لا، كيدوز. ديال لا. شوفي، في الاولى كان كيدوز اشهار وكان كيعطيو واحد الرقم خاصك تصيفطيه للعروسه. الواتساب. كتصيفطيه في واتساب وهما كيردوا عليك ديك الساعات. وبالنسبة لل casting، الاغلبية كيجي يدوزوا، الاغلبيه. يعني منين كيعيطوا عليك كتمشي دوزي casting؟ اي، حتى الناس مثلا اللي بعد مثلا في المانيا مثلا ولا في كيديروا معاهم live. كيديروا معاهم زعما caméra vidéo، كيهضروا معاهم. كاين تسهيلات زعما، كاين كيسهلوا مع الناس، ماشي زعما ما كيحرموا حتى شي واحد من الفرصه. بحال المانيا والداخله دوزو غير عن بعد. عادي. ما جاوش دوزو ال casting. كيسهلوا معاك زعما. احمد خويا العزيز، تقدر تقرا لك واحد ال commentaire كيشعل بزاف، شوف واش تقدروا انكم تجاوبوا عليه ولا لا. اين هو خو؟ ما غاديش راه بغيتي. ما بغيناش نقراوها. هو 300 في 314 كيتعاود 314. يعني تقدر تقرا في الخاطر ديالك، ولا ما بغيتيش تجاوب ما تجاوبش، عادي. المهم نسرين. قراها مع princesse. البودكاست. كانت تفرجنا حنا في الحلقات كاملين، ما خرجناش تفرجنا. تفرجنا. كنت صراحة لا جاوب اللي غنجاوبوا عليه راه جاوبات ال princesse، ما عندنا ما نزيدوا عليه. الاخوان. الاخوان، ما تحرجوهمش اكثر من القياس. انا شوف، البودكاست ما كنا، والله اقسم بالله انا والله ما كنت عارف شي حاجة على البودكاست، راه بيناتهم شنو. لا، صراحة الله، في النظر ديالك كنا حنا هما ال couple الوحيد ما نستاهلوش نكونوا تما. هي قالت هذا كان نظرها هي. هي قالت، شوف، هي قالت اننا حنا ما نستاهلوش نكونوا في العروسه، والناس راه جاوبوها حتى دابا يجاوبوها الناس. واش حنا دابا انا نعطيهم واحد السؤال وهما يجاوبوا في الكومنتات: واش فعلا، واش كتشوفوا ان couple مدينة فاس احمد ونسرين واش كانوا كيس ما كيس واش كانوا ما كنستاهلوش اننا ندوزو في العروسه؟ يلا. ما نستاهلوش نشاركوا. انتم قراو لكم مونيا، راه تسد لك الميكرو. هما يحكموا حيت هما راهما الحكم دابا في هادشي. صافي، راه الناس كتجاوب في les commentaires، تبارك الله. تبارك الله اخويا، الناس راه فاهمين والله. داكشي علاش ما يعني ما عندناش، ما عنديش داك السؤال، ما عندناش الصراحة لا شي حاجة اللي غنجاوبوا عليه. لا، داكشي ما تيجاوبش عليه، داكشي تتاخذ نظره وصافي. لا، شوف، نقول واحد ما نستاهلوش هذاك، شوف، هذاك كيبقى الراي ديالها وانا كنحترمه. والله اخويا ما خططنا على شي واحد ولا ادينا بغينا ندخلوا ناديو شي واحد ولا دخلنا بشي نيه سيئه. احمد، شوف، بغيتي تحلف، شوف، بغيتي تحلف، شوف، بغيتي تحلف وبغيتي تهضر، كلشي باين اخي. عادي، واش انا شوف، راه ماشي راه الربح الكبير هو، شوف، انا كنت قلت لهم في واحد story ودرتها، داك story زيتو درتو ف reel، كنقسم لك بالله انهم الا خيروني، الا عطوني الاختيار انني نختار ان المغاربة يبغيوك، زيد، ان المغاربه يبغيوك ويحبوك وتربح وسميتو وتخسر لا عروسه، وبين انك المغاربة كاملين يكرهوك، حتى واحد. سؤال زوين. كلشي يقول انت مسموم، كلشي يقول انت يا ديتيها بالغش، كلشي مثلا يقول لك انت ديتيها حيت قصيتي فلان ولا قدرتي فلان مثلا، الناس غيكرهوك، المغاربة غيكرهوك وتدي لا عروسه. قلت لهم بالسادس عليا نخسر، غير يبغوني المغاربة نخسر، يعني ماشي مشكل. هذا اللي راك عارف اخي. يعني اخي احمد، حب، شوف. الكبير شنو هو؟ حب الناس، حب الناس هو الربح الكبير اخي احمد. ما سمعتو انا في live قبيلة قال لك انا نكسب حب الناس حسن ليا من اي حاجه. يعني اخي احمد، انت من النوع اللي خرجتي للزنقه ولا بغيتي الناس يهضروا فيك يهضروا يقولوها فيك زوين، يعني انت مهتم بان الناس تقولها فيك زوين. يقولها فيك زوين. عكس. حيت شوف اخويا، حيتاش شوف، الصورة ديالنا هي كل شيء، حنا عندنا عائلاتنا كنحشموا منهم. عندنا عائلة محترمه، ماشي زعما راه حشومه، راه حشومه نبانوا بواحد الصورة اللي خايبه. عندنا عائلة مورانا. عندنا عائله، حنا كنفكروا بديك العائله. مدينة راك ملها، راه كيقول لك مثلتي مدينة فاس، باش نجيو نقولوا ندابزو راه ما يمكنش. ما شاء الله بس. شتي غير باش تعرف اخويا، شتي انا قبل زعما ما نمشي ولا للعروسه، انا راه راجلي كان ممنوع عليا اصلا حتى تصاوري ولا نبان، يعني ما جاش اننا مشينا لواحد البرنامج ونزيد عاوتاني نهبط به ولا بعائلته ولا بعائلتي ونبان شي صوره كنت خايبه. كنقول لها ما عندنا علاش نبانوا في السوشيال ميديا وحنا مثلا ماشي مؤثرين ولا مثلا ما عندنا شي حنا contenu. عاديين، الناس ما هي الفائده عاديين، انني ما نتصور تصويره ونبارطاجيها وانا ما فهمتي، ما عنديش، فهمتي، ما مؤثر، ما مغني، ما ممثل، ما والو، فهمتي. كاين منين شفتوا ان الناس بزاف يعني كتبغيكم، مهتمه انها تتبعكم. لا، الا شجعتنا، لا، الا شجعتنا قالت الناس. شوف احمد، كاين الناس مهتمه انها تتبعكم. اه، هادشي اللي حتى قبل ما ندوزو في العروسه الناس كانوا كيشجعونا، كيقول لك الناس ولاك سير تشارك، سير، علاش ما تشارك، سير دفع، لا سير، فهمت. الناس شجعونا اننا نشاركوا، ومنين شاركنا الناس كي قلتي الناس بغاونا، الناس من عند الله بغاونا، فهمتي. كيقول لك سبحان من تسالي الايه، شحال من حاجه كتسالي، حق الله العظيم.